جاءوا لمكة والحنين يحفهم. الله أكبر كبر الحجاج. فإذا اصطفاك الله واجتباك وكنت من حجاج بيت الله الحرام فلتحرص على النية الخالصة لوجه الله، لبيك اللهم حجة لا رياء فيها ولا سمعة. فإذا وصلت الميقات وأردت أن تهل بالحج فإنك يستحب لك أن تكون نظيفا، ثم تلبس ملابس الإحرام على نظافة وطهارة. فإن كان هناك صلاة فريضة صليتها وأهللت بالحج بعدها، وإلا فتصلي ركعتين ثم تهل بالحج. والحج أنساك ثلاثة: إفراد وتمتع وقران. نتكلم الآن عن الإفراد، الحاج المفرد، فتقول في الميقات لبيك اللهم حجا، ثم تشرع في التلبية لبيك اللهم لبيك، وتستمر تلبي حتى تصل إلى مكة. فإذا وصلت إلى مكة فإنه يسن لك أن تبدأ، وأنت حاج مفرد، أن تبدأ بطواف القدوم وهو سنة. فإذا دخلت بيت الله الحرام يسن لك أن تطبع وأن تجعل الرداء من تحت عاتقك الأيمن في الطواف فقط، وترمل وهو المشي المتسارع في الثلاثة الأشواط الأول، وتقبل الحجر إن تيسر لك ذلك، وإلا فلا تزاحم الناس. ثم إذا انتهيت وتكبر عند الحجر الأسود عند محاذاته في كل شوط، وتشير بيدك، ثم تصلي ركعتين بعد الفراغ من الطواف كما قال الله: واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. ثم تتوجه إلى الصفا والمروة. فإذا صعدت إلى الصفا، ولا يلزم أن تصعد الصفا نفسها، وإنما إذا وصلت إلى الصفا تتوجه إلى الكعبة وترفع يديك وتهلل وتكبر وتدعو كما هو حال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم تذهب إلى المروة. وإذا وصلت بين العلمين الأخضرين فلتسعى سعيا، ثم تستمر ذهابك من الصفا إلى المروة شوط. وإذا وصلت إلى المروة فتتجه للكعبة وترفع يديك على هيئة الداعي، وهكذا تكبر وتهلل وتدعو حتى تنتهي من السبعة الأشواط، وهذا سعي الحج. ثم في اليوم الثامن تتوجه إلى منى، فتصلي فيها الظهر والعصر والمغرب والعشاء وفجر يوم التاسع. والذهاب إلى منى في يوم التروية هو سنة لمن تيسر له ذلك. يصلي الحاج فيها الصلوات كل صلاة في وقتها، يقصر الرباعية. تقبل الله منا ومنكم. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.